السلام عليكم، واسعد الله اوقاتكم كل خير وسعاده وسرور. اليوم تغطيتنا عقاريه في مجمع جديد توهم يسلمونه الحين في اللمسات الاخيره. المجمع السكني هذا اطلالته بحريه على بحر مرمره، ومجمع جديد وتشطيبه راقي جدا جدا، وموقعه متميز، وكل الخدمات موجودة ومتوفرة في هذا المجمع. مثل ما تشوفون اطلالته هذه بحيرة بيوت شكنجة، وهذا ساحل بحر مرمرة. المجمع تنظيمه وترتيبه والشقق اللي فيه 3 غرف وحمامين وصالة، وفي 3 غرف و3 حمامات وصالة، وفي كذلك شقق دوبلكس 5 غرف وصالتين، وفي كذلك شقق معاها حدائق أرضية. يعني تفصالها وترتيبها شكل وتصميم مريح جدا، خاصة للعوائل الخليجية. خلونا نروح نشوف عينات من الشقق الموجودة، 3 غرف وصالة و5 غرف وصالتين. خلونا ندخل في واحدة من البلوكات. هذا المدخل، نظام سكيورتي كامل. باقي الاسانسير بيركبونه هالايام. مثل ما انتم شايفين كل شيء جاهز وخالص. خلونا نروح نشوف واحدة من الشقق اللي عليها مثلا 3+1 3 غرف وصالة. مثل ما انتم شايفين هذا المجسم حق المجمع 5 بلوكات. في كل الشقق اللي فيه 3 غرف وصالة، وفي 5 غرف وصالتين. خلونا نروح نشوف شقة عينة عن هذه الشقة. معنا محمود بيشرح لنا عن الشقة وتفاصيل الشقة والمجمع. حياكم الله. طبعا المجمع اللي تصورناه قبل شوي، كل المجمع عبارة عن 3 غرف وصالة. المساحات تتوزع 3 مساحات، 175 متر، 157 متر، و193 متر. هي بالنسبة لل3 وصالة. وفي نموذج ثاني عن الشقة اللي هو 5 غرف وصالتين. طبعا المساحات فوق كثير كبيرة، يعني مثلا 300 متر، 310 متر. بنشوفها بعد ما نشوف الشقة العينة اللي هي عبارة عن 3 غرف وصالة و3 حمامات. أكبر مساحة 192 متر. تفضل. خلينا نشوف من بداية في التشطيب. شوف التشطيب، حتى الأبواب الخارجية تشطيبهم عالي جدا صراحة. هذه 3 غرف، 3 غرف وصالة، 3 حمامات ومطبخ مغلق. أول ما ندش هني المطبخ. ايش بيكون في المطبخ يا محمود؟ طبعا المطبخ اللي انت شايفه بيكون من ضمنه. ايش قلنا في المطبخ يا محمود؟ مثل ما انت شايف بالتفصيل. بالنسبه للادوات كل شيء ما عدا الثلاجه، يعني الميكروويف، الفرن، غسالة الصحون، البوتاجاز، الشفاط، كل شيء موجود على نفس الترتيب والديكورات. على نفس الترتيب والديكورات. وشوف الاطلاله من المطبخ. كما انتم شايفين هذا البحر اطلالته بحريه. طبعا الكاميرا يعني بتبعد شوي غير العين المجرده. قبل ما نطلع من المطبخ، ايش عندك هنا يا محمود؟ في تفاصيل جدا مهمه لست البيت. يعني مثلا انا هون لما بحط اصابعي بتعرفوا الا ما يصير مكان بصمات. هون لا، هذا مات اسمه ايسيز بالتركي. غير هيك هذا الخشب اللي انتم شايفينه خشب طبيعي، ما هو MDF، ما هو تلبيس. واهم من هذا كله اللي بيهم ستات البيت العربيات بتركيا كلها، ما بحطوا لك بلوعه في قلب مطبخ. يعني انت بتعرف الست العربيه بتشيل وبتزتها المي وكذا، هون في بلوعه. غير هذا والاهم من كله عزل الصوت، عزل كل شيء. هذا اللي انت شايفه شركه من المانيا جاي خصيصا مركبته، لان هذا الالمنيوم هذا ما له مصنع في تركيا، الماني 100%. هو والعزل والتسليك المكيفات في كل اوضه في تاسيسات، ما عدا الصالون راح يكون في مكيف موجود سبليت من سعر الشقه. طيب خلينا نشوف باقي الشقه. خلصنا من الحمام المطبخ.
مثل ما انتم شايفين تشطيبهم برسلان مرتب جدا من الدرجة الأولى. هني الصالة. طبعا الباركيه، الالوان، الشغلات، التشطيبات كلها على اعلى مستوى. والصاله مثل ما انتم ملاحظين وسيعه جدا. ولها باب على البلكونة. بلكونه، وفي كمان بلكونين فرنسيات. يعني كذلك عشان يعطي رحابه. بدل الحيط هو عباره عن زجاج. شوفوا. وطلالتها كذلك كل شقق طلالتها بحرية. وعلى كذلك خدمات المجمع. خلينا نشوف تفاصيل الغرف. صراحة وسيعة الشقة. هذه من أكبر الشقق الموجودة. نروح نشوف باقي الشقة. هي غرفة منامه عادية. طبعا مثل ما شفنا هي غرفة منامه عادية، وهذا الحمام بيخدمها وبيخدم الصالون. تشطيباته جدا عالية. طبعا الشيء الأحلى من هذا كله متابعين 3S الأعزاء إنه في غرفتين ماستر. غرفتين مع يعني هي مثلا معها حمام، هي معها حمام وغرفة ألبسة. هي الرئيسية، شوفوا كثير واسعة. في هون غرفة ألبسة وهون الحمام، والحمام جدا واسع. تشطيبات جدا جميلة جدا. شو صراحة عاجبني مستوى التشطيب عندهم، الكواليتي جدا قوي، وتشطيبهم رائع. ترى الخربشة اللي تسمعونها ترى من لبسين نايلون علشان نظافة الشقة. متابعين 3S الأعزاء، يعني بصراحة المجمع وكشقة كثير حلو. أنا بطلع مستوى التشطيب بحسب الخبرة تبعيتنا بالعقار. يعني شوف شغلات ألمانية، يعني حتى الله أنتم بكرامة مجاري المي، يعني شيء بأدق التفاصيل، بأدق التفاصيل، كله فيترا. يعني شيء كثير حلو. حتى التدفئة، أنواع التدفئة كثير كثير رائعة. طبعا التدفئة هي على الغاز الطبيعي. شيء بصراحة حلو. حتى الأبواب، ورق الجدران. خلونا الحين بنشوف شقة ثانية بعد. بنشوف هلا الخمسة وصالونين. هذه الشقة نموذج 5 غرف وصالتين، هي دبلوكس. نفس اعتقد نفس تقريبا التقسيم اللي تحت، الدور اللي 3 غرف. هذا هو المطبخ، وهذا بلكونتها، وهذه الصالة. صالة روعة. طبعا مطلة على البحر من جهتين. وهذه بلكونتها. عشان ما نطول عليكم وتملون، مثل ما قلنا هذه 5 غرف وصالتين عبارة عن دبلوكس. في نقطة نبي نتكلم عنها اللي هي النقطة اللي هي الخمس غرف وصالتين. تحت احنا عندنا 3 غرف وصالون ومطبخ، وفوق غرفتين وصالون ومطبخ، والحمامات. طيب وين السلم هنا بالموضوع؟ ما بين الطابقين. طبعا الشقة لها بابين شقة، من هون ومن فوق، اللي هو طبعا هذا الطابق الثاني الخارجي. من الداخل شركة الإنشاءات نفسها شو ساوت؟ قالت إنه أنا راح يكون في درج خشبي من نفس لون الخشب تبع الأبواب اللي هو لون الجوز، ولكن شركة الإنشاءات قالت لا، أنا يجي زبون يقول لي لا يا أخي أنا ما بدي درج، بدي أسانسير، تحط لي أسانسير بدل الدرج. مشان هيك بدنا نوقفوا شوي درج، ولكن إذا بدك الدرج خلال كم يوم فورا بيساوي. يعني موجود بس على حسب اختيار الزبون. حسب اختيار العميل. واذا بيركب احد بيركب اسانسير هني بعد الدرج هذا يودي للشقه فوق، ولا باب الشقه باب ثاني يكون موجود. نطلع الحين مثل ما قلنا هذه 5 غرف، هذه غرفه، وهذه الغرفه الثانيه، والغرفه الثالثه، وهذا الحمام.
هذا مدخل الشقة الثاني اللي هو الطابق الثاني للشقة، 5 غرف وصالتين. اللي بيميزها التراس صراحة روعة. قبل ما نطلع على التراس، هذا المطبخ فيني أنا أسكره، متابعينا الأعزاء، فينا نسكره، فينا نسوي مغلق، يصير عندي مطبخين مغلقين، بنقصص بكل شيء. وهي غرفة عادية في لها حمام، وهذيك غرفة ماستر مع حمامة اللي هي جوا. هذا هو المكان، السلم او الاسانسير على حسب اختيار الزبون. سلمني يلا بغيت اتوقع والله. هاي غرفة ماستر، طبعا من ضمن سعر الشقة موجود الدولاب هذا اللي انتم شايفينه، يعني هي عبارة عن مساحة مقتولة، مستغلين الجماعة حطوا لكم دولاب، ما في داعي لما تشتري غرفة المنامة تشتري مع هذا خزانة موجودة من ضمن سعر الشقة. وهذا الحمام، هذا حمام طبعا لسه هون تأسيسات وغسالة الأوتوماتيك اللي هو الغسيل وما غسيل، إذا واحد بيحط هاي فيه له التأسيسات. خلينا نروح نشوف التراس. حكاية بصراحة، بس انتبه. شفتوا عجل الصوت؟ مطر ما شاء الله. شوفوا التراس على شكل حرف ال، خلي وسيع واسع جدا جدا. هذا كله تراس، وفي بلكونة تحت كذلك، وهذه اطلالته. طبعا ومن احد التاسيسات للي في التراس اللي ما بتلاقيه عند الاتراك، لاني هون المصممين المشروع الزلمه كان التراس ما شاء الله حتى فيه حنفيه من احد التاسيسات اللي حكينا عليها. يعني المهندس كان عايش مع العرب، يعني عارفين العرب ايش يحتاجوا، طلع حنفيه ما بتلاقيها باي مجمع ثاني. بس الاطلاله طبعا ساحره مع الجو. شوف الشمس، كان علينا شمس قبل شوي حرة، الحين مطر. طيب يا محمود، اعطنا الاسعار والمساحات. طبعا المساحات عديده والتقسيمات، وقلت لك نموذجين، 3 وصالون و5 وصالونين. بالنسبه للاسعار نحن بنقول من الى، يعني انا عندي ارخص سعر في المجمع 650,000 ليره تركي الى 2,200,000 ليره تركي. هي اكبر مساحه اللي هي 350 متر مربع، يعني على حسب المساحه والموقع والاطلاله. طبعا ما نقدر نعطي كل شقه كم سعرها. اللي حاب وشاف المشروع يتواصل معنا، وحنا نروح وياه لاداره المجمع ونشوف الاسعار وناخذ منهم اسعار مناسبه جدا. مثل ما قلنا الاسعار تبدا من 650,000 ليره تركي الى 2,200,000 ليره تركي. يعطيك العافيه، ونتمنى نحن ان نقول لكم الصوره كما هي وتستمتعون باللي هذا مدخل الشقه الثاني اللي هو الطابق الثاني للشقه، 5 غرف وصالتين. اللي بيميزها التراس صراحه روعه. قبل ما نطلع على التراس، هذا المطبخ فيني انا اسكره، متابعينا الاعزاء، فينا نسكره، فينا نسوي مغلق، يصير عندي مطبخين مغلقين، بنقصص بكل شيء. وهي غرفه عاديه في لها حمام، وهذيك غرفه ماستر مع حمامه اللي هي جوا. هذا هو المكان، السلم او الاسانسير على حسب اختيار الزبون. سلمني يلا بغيت اتوقع والله. هاي غرفة ماستر، طبعا من ضمن سعر الشقة موجود الدولاب هذا اللي انتم شايفينه، يعني هي عبارة عن مساحة مقتولة، مستغلين الجماعة حطوا لكم دولاب، ما في داعي لما تشتري غرفة المنامة تشتري مع. طبعا مثل ما انتم شايفين كل الخدمات موجودة، بركة سباحة، حدائق، ألعاب أطفال، في أكثر من 6 جلسات، في جلسة للشوي، للباربيكيو، في كل الخدمات اللي انتم شايفينها من ضمن المجمع، خدمات المجمع. من الأشياء المهمة كذلك فيه المجمع مؤمن بشركة أمنية وسكيورتي تام. مثل ما انتم شايفين المشروع خالص، يبي له يعني أقل من شهر، أقل من شهر
يكون خالص للتسليم. هاي هني بعد ملعب كرة سلة، وفي هني شلال. كم بركة سباحة موجود؟ بركة خارجية فقط وفي داخلية. ماشي. تمام. هذه الحديقة حقت المجمع.